آه يا لالا وصلت على نبي، آه يا لالا وصلت على نبي. اذكر الله وانت ماشي، آه يا لالا وصلت على نبي. ولا تلهيك السلام، آه يا لالا وصلت على نبي. باش تحيي القلب الرشيد، آه يا لالا وصلت على نبي. وبذكر الجلالة، آه يا لالا وصلت على نبي. نجمو التوانسة، آه يا لالا وصلت على نبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما العادة نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كما نبدا معكم البنات، كما تشوفوا اليوم جايبه الخضرة ديال الكسكسو. اليوم حيحت على سيدي عبد الله، قلت له سير جيب لنا الخضرة ديال الكسكسو. اليوم ان شاء الله باغا نصاوب، تشهيت كسكسو ديال البلبوله. قلت له سير جيب لنا الخضرة ويكون على حقه وطريقه، وجيب لنا واجي باش نديرو كسكسو اليوم باي طريقه. قال لي وانت عارفني ما خدامش وهادي وهادي. قلت له اليوم غنديرو كسكسو، اليوم الجمعة مبارك علينا، واليوم بدات تحلت الجوامع تحلو والناس مشاو يصليو. قلت له اليوم غنفرحوا بهذا النهار. المهم اليوم غنديرو الغدا باي طريقه، الغدا ديال البلبوله. وجا غزال احبابي، مشاهدكم سمحوا لي بزاف. المهم انا دايرة اللفت والقرعه، جبت دايرة شوية دجاج وشوية ديال اللحم على حسب البنه، ايوا وعلى حسب الاسره. كما شفتوا جبت جوج لفتات بيضين، جوج لفته وحده صفراء، حيت ما كنقويش الخضرة، الدراري ما كياكلوها ليش، وهذيك كتجيني الخضرة قوية. وعنشلط هاد البصله البنات، عنشلط بصله وحده عنشلطه وجوج عنقطعهم غير طريفات هكاك طوالي. كما تشوفوا دايرة كيلو د القرعة هنايا حمراء، ودايره جوج قرعات خضرين والربع خسلاه، وحطها هنا على جنب. ودرت جوج جزرات وثلاثة ديال اللفتات ومطيشه حيت لا غير المقطع وحطيتها، حيت وحده غنشلضها وجوج غنخليهم نحكهم، وملي التفيره الاخرانية غنخويها في البرمة باش كتخسر المرقه وكتجي غزاله. المتتبعين ديالي غير جربوها ان شاء الله وغتعجبكم. سمحوا لي بزاف كنهضر على ريفي، عيانه احبابي عيانه. بعد ما تغدينا كسكسو وسالينا بديت كنمونطي في الفيديو، تزاد عليا الحال بزاف. وانا احبابي ما كنخبي عليكم حتى حاجة، راه كلشي كنشاركو معاكم، ما كنكذب عليكم ما حتى حاجة. ونطلب الله سبحانه وتعالى يوفقنا ويوفق جميع المسلمين اجمعين. ايوا كما تشوفوا احبابي نقطع داك البصله وعنشلط داك المطيشه وعنحطها تتشحر ان شاء الله. وعنخوي العطريه، دايرة انا سكينجبر راه كما يبان لكم، دايرة سكينجبر معلقه عامرة، ودايره معلقه ديال الابزار والفلفل الاسود، ودايره الملحة كتبقى على حساب الذوق، ودوك الملون الخرقوم نتوما كتعرفوه. بالنسبة للمبتدئات عيتابعوني ان شاء الله بحول الله وعيتعلموا جميع الحوايج اللي ما كيعرفوهمش. نتمنى يتعلموا من عندي، انا تاني تعلمت غير من الناس، حتى انا ما تزادش معلمه احبابي، وتا كبرت عاد تعلمت، حتى حاجة ما كنت نعرف نديرها، تا كسكسو ما عمري درتو. وهاد البلبوله اللي ندير معكم اليوم قسما بالله والله وشاهد عليا ما عمري فورتها ولا شفت شي حد كيفورها قدامي. حتى لواحد النهار كنتفرج في اليوتيوب هي تبان لي وحده كديرها وعجبتني ودرت الطريقة ونجحت ليا بوحدي ونجحت ليا. ونتمنى تصاوبوها حتى نتوما وتنجح ليكم، غديروها الطريقة اللي درت انا ناجحة 100%. دابا خويا احبابي ديك الشرموله ودرت زيت العود وغنحطها تتشحر. وهذا الكوكوت كما تشوفوا راه طيبة الحمص، ما قدمتش معكم الحمص، هذا الحمص نسيت ما فزكتوش في الليل، درت له نص طيبة بوحدو وحطيت اللفت عليه والجزر. وملي عاد تشحر ليا البرمة ديالي غنزيد شوية د المريقه والشرموله، غنهزها من البرمة وغنزيد على داك الكوكوت ونزيد شوية ديال الماء ونسد عليها طيب بحدا داك الجزر وخيزو. عفوا، الجزر واللفت. عقلي ما يطيحوا، يطيبوا بوحدهم، يطيبوا مزيان، وعاد نخويهم على البرمة ديال الخضر الاخرى. كما تشوفوا البلبوله العادية ما غليظة ما رقيقه. قول له يعطيك هذه الكسكسو، وعاد ان شاء الله يجي يجيبها وصوبها. انا هنا درت لها الزيت، زيت المائده. ايوا حبابي، كنبدا نبسبس فيها، كندخل فيها داك الزيت مزيان وكنخليها حتى كتشرب داك الزيت. كنخليها واحد 2 دقائق، 3 دقائق بحال هكا كتشرب داك الزيت، وعاد نحطها في الكسكاس ونفورها هكا. كندير لها بحال السميده، ما كنفزقاش بالماء، كندير لها غير الزيت ونفورها. التفويره الاولى كنخليها واش 15 دقيقة ولا 20 دقيقة كتفور، عاد هبطوها، نزلوها وعمروها بالماء كما كديروا الكسكسو، كتعمروه بالماء. وعاد تابعوا ان شاء الله وعاد تعرفوا المقادير وداكشي اللي درت ليها، عاد تعرفوا ان شاء الله كلشي. غنوريكم شوية بشويه. ايوا حبابي، نتوما تعرفوني انا ما كنخبي عليكم والو، ليلي حاشمنا، ونتمنى يا ربي يكون دائما خفيفة ظريفة على قلوبكم. وبالنسبة للناس اللي انضموا للقناة الجداد، ما ينساوش يشتركوا ليا ويفعلوا الجرس ويدعموني ب les likes ديالهم باش يحفزوني ويديروا ليا شي commentaire يكون زوين بحالهم باش تخلوني نزيد القدام ان شاء الله. وإلا طلعت راه نطلع بالفضل ديال الله والفضل ديالكم احبابي، وشكرا لكم بزاف. وما كرهتكمش تزيدوا تدعموني كثار وتبارطاجيو هاد الوصفه، اي وصفه درتها تقسموها مع عائلتكم وصحابكم وحبابكم. الله يسر لكم، ما فيها والو احبابي الا بركت على الفيديو وبارطاجيتو عند شي واحد، ولا عطتني غير 10 دقائق د الوقت وتفرجت ليا، ولا واحد دقيقة بارطاجيت لي القناة ديالي، ما فيها حتى حاجة احبابي. تعاونوا معايا عديروا فيا خير وعديروا بزاف د الخير مع الله وديروه معايا وبزاف ان شاء الله. بحول الله اي واحد دار الخير ربي ما ينساش، ما ينساناش الله سبحانه وتعالى. انا تاني كندخل لليوتيوب كنشوف كانوا لي الناس دراوش ما فحالتهمش ولا محتاجين، وكنبقى نتعاون معاهم حتى انايا. حنا ديال بعضياتنا، والمغاربة هذاك ما معروف عليهم غير الخير، والحمد لله والشكر لله على كل حال. الانسان هو اللي يتعاون مع خوه المسلم. هانتوما كما تشوفوا احبابي، انا المريقه غنحطها في على داك الخضرة اللي غنطيبها بوحدها مع الجزر واللفت والحمص، غنسد عليهم بوحدهم، خليهم حتى يطيبوا. ملي يطيبوا غنخويهم على القرعة الحمراء هنا والقرعه الخضراء والدجاج. مع يد احبابي كيصور ويد كيشقى، عندي كيفاش ندير. وما كرهتكمش تشجعوني وتكتبوا لي درنا هذه درنا هذه، راه نتوما كتجيو تشجعوني الا قلتوا لي لا، الا قلتوا لي صاوب لي هذه وصاوب هذه وصاوب هذه. وانا باقا ان شاء الله نعطيكم الجديد، باقا ان شاء الله نعطيكم الجديد، واللي بغيتوها نصاوبها لكم احبابي. دابا غندير هذه القرعة الحمراء هي الاولى، غندير القرعة الخضراء وغنروي عليها الماء وندير ونسدها، خليها تتقلى مزيان. ملي تقلى ليا المرقه عاد ندير السميده ديالنا طيب. ودابا احبابي هنايا كما تشوفوا هذا الكسكاس، جبت السلوفان وطويته، قطعته طويل وطويته طويته طويته ولويته على هذا الكسكاس. بالنسبة للكسكاس اللي كيخرج النفس مع عيد البرمة، درت له انا هاد الطريقة. بغيتو تبقاو تخليوه بلاصق فيه خليوه، ما بغيتوش حيدوه كل مرة ديرو. ايوا دابا نحط البلبوله ديالي طيب ورجع معكم احبابي. وتاش نهار ونعاود لكم ان شاء الله ونوريكم كيفاش كندوز نهاري ونقول لكم اش كندير في النهار ديالي من الصباح باش بالنسبة للناس اللي ما منظمينش الوقت ديالهم، حتى انا نوريهم ونقول لهم كيفاش كندير انا الوقت ديالي، كيفاش كنظمو ما بين الدراسة وما بين الشقة ديال الدار وما بين الفيديوهات الخدمة ديال اليوتيوب. ودابا حبابي من بعد ما فورت التفويره الاولى، هانتوما تشوفوا، عاد تابعوا معايا ان شاء الله وغتشوفوا كلشي. دابا من بعد ما برد شويه، واخا يبقى سخون ماشي مشكل، غتجيبوا الماء غتغطيوها مزيان بالماء وتبقاو تحركوها بيديكم باش ديك الماء يدخل معاها مزيان. اذا انا هاد البلبوله الشعير ما عمري صاوبتها، نكذب عليكم، كنت نصاوب غير السميده والطعام. بقاو تحركوا بيديكم صافي. ودابا غندوز نخوي داك الماء عنها، نقطرها مزيان ونحطها شي، اذا نحطها شي 15 دقيقة تشرب داك، تشرب دنشف ليا مزيان. وغنحطها فوق التفويره الثانية صافي. فيها 3 التفويرات، ما فيهاش داك الطياب بزاف ولا. هاد التفويره الاولى خصكم تخلوها تقريبا نص ساعة وهي كتفور. مع هاد البلبوله الشعير كتبغي الطياب، ماشي بحال السميده وبحال الطعام. صافي حبابي كنبدا نقطر فيها بحال هكا، كنبدا نطلع البلبوله الفوق، وداك الماء يبقى خصني ضروري قطروها مزيان وغتحطوها. واش غنقول لكم، نضت الصباح فطرت الدري، صيفطت المدرسة، طلعوا لي بابا، طلعوا المدرسة وبابا رجع، يلاه بابا وصل للدار وتبعو. ناري تصدمت مع الشنطي والطريق بعيدة وجا ليا للدار. صافي تا نضت انايا، نضت وفطرت وهزيت عاود طلعت للمدرسة. قلت لهم كيف يطلقوا لي الدري، الدري باقي صغير وهذه هما ردوه لي. دابا ولدي كان في الفوج 1 وردوه الفوج 2. عرفتي راه بغيت ناكل جنابي، كل نهار طالع المدرسة، فيما يطلع يرجع، فيما يطلع يرجع، ولا بغات داك المدرسة تقاد. شوف احبابي دابا من بعد ما صوتها، بعد ما فزكتها وقطرتها مزيان، راها نشفات. شوفوا هي نشفات. بعد ما نشفت غنديرها في كسكاس ونديرها تفور ونعطيها الطياب، ونخليها حتى نص ساعة وهي كطيب، وعاد نخرجها عاود نزيدها كاس د الماء عامر، وراها كتشرب الماء، غير يعطيوها الماء في التفويره الثانية. واخا شفتوني غطيتها بالماء راه كتحتاج الماء. شوف احبابي من بعد ما انا جازت نص ساعة فارت خرجتها، غنجيب هاد الكاس عامر بالماء كله غنخويها تما، غنخويها ونخليها تشرب مزيان. وعندنا الملحة، الملحة هي الاولى، نبدا نخوي في الماء. انتم احبابي تشوفوا ولا جا احبابي الفيديو طويل، راه بغيت نوريكم جميع الحوايج اللي كندير، بغيت نتقاسم معاكم، ونتمنى هادشي اللي كندير ينال الاعجاب ديالكم يا رب، ويكون المحتوى ديالي كتعجبكم ونكون خفيفة ظريفة. ما كنحرك بداك المعلقة ديال الخشب، عزيز عليا الخشب راه زوين، بنادم ديما يدير الخشب يحرك بحسن من الالومنيوم. صافي من بعد ما بردت غنبدا نخلط بيديا. كما راكم تشوفوا غنفرقها في هلوكا، نفرقها في الطبسيل ونخليها حتى تنشف. كما تشوفوا حبابي هي نشفات. من بعد ما نشفت مزيان ديتها فورتها، طيتها عاود 15 دقيقة. ودابا غندوزو نسقيو الطعام ديالنا. وشكرا لكم والتوفيق للجميع ان شاء الله، وسمحوا لي حبابي. ودابا حبابي من بعد ما فورتها جبتها حطيتها قديتها في الطبسيل. كما تشوفوا القرعة طابت ليا قبل الخضرة كاملة. وخرجتها هي وخيزو، خرجتهم بوحدهم حطيتهم في الطبسيل. تكملت التفوير ديالي ان شاء الله بحول الله. درت داك الحفيره في الوسط باش نحط فيها الدجاج وداك الشيء. انا كتعجبني السقيه بحال هكا، كتجي واقفة احسن ما كيجي الطبسيل مواطي. كنحط الدجاج هو الاول، اللحم كلها تفرتت لي في البرمة. ضربني البرد احبابي، مقتوله عرفتي، موهنه كنمونطي موهنه. دابا عنقاد القرعة احبابي عزيزه عليا في الكسكسو، عزيزه عليا كتحمقني انا قرعه الحمراء. ايوا نحاول نستف الخضيره ديالي، وني الخضرة جات بزاف عرفتي، واخا ستفتها وقديتها مزيان، في الاخر عاد ترونت، ما عرفتش كيفاش ندير ليها. ايوا احبابي ما نساوش الى عجبكم هذا الفيديو ما نساوش تبارطاجيو مع العائلة والصحاب والاحباب والاصدقاء ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف على الدعم، والله يسهل عليكم، وشكرا على الكومونتيرات اللي كتحطوا ليا الزوينة بحالكم. انتم عائلتي الثانية اللي عطاها لي الله سبحانه وتعالى، والحمد لله والشكر لله. ديما الانسان يقول الله يلاقينا ما احسن مننا، وتعاونوا معايا احبابي، راه ما فيها باس الا تعاونتوا معايا، الله يجازيكم بخير. ودابا احبابي غنبدا نحط في الخضرة ديالي. قتلتكم اليوم عبد الشمر. شجعوني ب les likes ديالكم، البصيمه من عندكم، الله يسهل عليكم. واللي ما مشتركش يشترك ليا ويفعل ليا الجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد ديالي ان شاء الله بحول الله. انتم احبابي معاي، راه سقيت معاكم باش تعرفوا، راه ما كنخبي معاه عليكم حتى حاجة. غنحاول نقد اللبس. ودابا صافي نقد الطبيصل ديالي، وشكرا لكم بزاف. وكنطلب حاجة وحده من الناس اللي كيتوحموا يسمحوا ليا بزاف بزاف بزاف. وانا دائما كنطلب منكم السماحة، دائما كنطلب منهم السماحة. الناس اللي كيتوحموا راه كنديو منهم الذنوب، ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى يسمح لينا ويسمحوا لينا هما، الله يجازيكم بخير. راه باغي نديرو هادشي باش نخدموا على راسنا، راه ما كرهناش ما نوريكمش هذا الشيء، يعني الغالب الله. بغينا نتقاسموا معاكم كلشي اللي كنصاوبوه واللي كنديروه لوليداتنا، بغينا نتقاسموه معاكم. وبسلام عليكم، وتهلاو لي فراسكم احبابي، والى نهار جديد ووصفه جديدة ان شاء الله بحول الله. وبيزو لكم كبيرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.